سلام الحباب، ان شاء الله تكونوا بخير. جيتكم جبت لكم la vidéo اللي عندكم شحال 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 وانتم تقولوا لي عليها. Bon, c'est pas une question زعما ما حبيتش نديرها ولا mais ما جاتش l'occasion ولا ما حانش الوقت بالتحديد، وهذا هو الوقت اللي انا شفتو مناسب باش نعلن لكم على هذا الخبر الجميل. هو خبر شباب bien sûr، واللي يقول انه علاش كنزه راهي متواجدة في دبي. يعني شحال وانتم تسقسوا. Bon, جيت déjà ça fait 6 mois في شهر 12 ديسمبر، وعاودت وليت هاد المره. علاش؟ Tout simplement parce que دولة الامارات العربية المتحدة شرفتني بتكريمي بهذه البطاقة الذهبية. وكما قلت لكم، هذه هي البطاقة الذهبية واللي هي الإقامة الذهبية اللي تحتوي على 10 سنوات إقامة هنا في دولة الإمارات. وبهذا حبيت نوجه شكر كبير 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 لدولة الإمارات العربية المتحدة والهيئة الاتحادية للهوية والجنسية هنا في دولة الإمارات على هاد الثقة وهاد التشريف. يعطيكم الصحة وشكر كبير لكم. وبلا ما ننسى نشكر شكر خاص لشركة Lifestyle Studios على كل المجهودات اللي راهي تقدم فيها للمجال الفني وعلى فضلها عليا طول هاد الفترة تاع مسيرتي الفنية.